السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي براتيك ديال الدرس اللي فات. فالدرس اللي فات شفنا لا ريستوراسيون كومبليت، شفنا لا ميزون ميموار، شفنا لا ريبارتيسيون وشفنا لي زونيتي لوجيك. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد الدرس تطبيقي لهذوك لي ديفيرون نوسيون اللي شفنا في الدرس اللي فات. نبداو ان شاء الله بلا ريستوراسيون كومبليت. لا ريستوراسيون كومبليت بحال لي ديفيرون طاش اللي شفنا من قبل ممكن نديروها يا اما بترانزاكت اس كيو ال ولا بليتيليزاسيون ديال الانترفاس غرافيك. ان شاء الله غادي نبداو بالانترفاس غرافيك ومن بعد غادي نشوفوا السانتاكس ديال هاد لوبيراسيون ترانزاكت اس كيو ال. دونك على بركه الله. نورمالمون باش نديرو ريستوراسيون ديال باز دو دوني تنجيو من l'explorateur des objets تنختاروا لا باز دو دوني. ابري تنجيو للتاسكس ولا لي تاسك على حساب لا فيرسيون ديال اس كيو ال سيرفر. من بعد تنقلبوا على باك اب، هي لا ريستورا هي لا سوفغارد. ومن بعد تنختاروا لا باز دو دوني. ما نختارينا هاد لا باز دو دوني اكزامبل، دونك باغ ديفو خرجت في لي باز دو دوني. من بعد تنختاروا لو تيب ديال لا سوفغارد. حنا هضرنا على سوفغارد كومبليت، يعني هو اللي غادي نختاروا. من بعد ملي غادي نهضروا على لي زوتر تيب ديال لا سوفغارد غادي نديروهم ان شاء الله. من بعد تنختاروا لي ديفيرون زانفورماسيون، تنخليو باك اب، تنختاروا لو فيشي اللي بغينا نديروا ليه لا سوفغارد، يعني اللي انجستريو فيه الكوبي ديال الباز دو دوني. وتنختاروا دي زانفورماسيون على واش نفيريفيو لا سوفغارد ديالنا، واش نديروا مثلا واش نفيريفيو بتشيك سام لكاع لي نوسيون غادي نشوفهم ان شاء الله في لا سانتاكس ترانزاكت اس كيو ال. من بعد تنبركو اوكي وتنلقاو بان التكريه عندنا واحد الفيشي باغ اكزومبل سميتو سميه ديال لا باز دو دوني بوين باك، يعني باك اب. الو دابا شفنا كيفاش ممكن نكريو لا sauvegarde l'utilisation de l'interface graphique. Donc d'abord غادي ندوزو transact SQL. نورمالمون باش نديرو لا sauvegarde transact SQL تنستعملو هاد syntax. نديرو backup database لو نون ديال الباز دو دوني تو ديسك. ديسك يعني هو لو شومان فين نقدرو نديرو الباك اب. باغ اكزومبل هنا عندنا سي باك اب، نقدرو نزيدو مثلا لو نون الا بغينا انديكيو باغ اكزومبل بوان باك كما قلنا ويد. هنا هاد كاع لي بروبريتي سون فاكولتاتيف، يعني هاد السانتاكس هو اللي خاصنا نورمالمون ضروري اننا نديرو باش نديرو لا سوفغارد ديال واحد لا باز دو دوني. مي غادي نشوفو المعنى ديال كل اوبسيون زدناه هنايا. باغ اكزومبل فورمات. فورمات هي واحد البروبريتي ولا واحد لوبسيون اللي تخلينا اننا نفورماتيو هذاك لو فيشي فاش غنديرو لا سوفغارد. لحقاش واحد ليدي لي تري امبورطونط هي ان باغ اكزومبل نقدروا نديرو بزاف ديال لي سوفغارد في لو ميم فيشي. لحقاش كما شفنا لا ستركتور ديال لي فيشي فيها دي زيكستنسيون، كل اكستنسيون فيها دي باج. دونك اس كيو ال سيرفر عطانا لا بوسيبيليتي ديال لا ميم ريستوراسيون ولا بليزيور ريستوراسيون نديروهم في لو ميم فيشي. دونك فورمات هي تنانديكيو الاس كيو سيرفر بانه في هاد لو فيشي الا كانوا دي ريستوراسيون قدام خاصو يمسحهم، يعني خاصو يبدا ا زيرو هذاك لو فيشي. ليتيليتي ديالها غادي نشوفوها ملي غادي نفهموا لا كومبريسيون. تشيك سام. تشيك سام هي واحد لوبسيون اللي تانديك الاس كيو سيرفر، لانه في كل وقيته دار لا سوفغارد خاصو يبقى يفيريفي واش كاينين دي زيرور ولا لا. هي يعني يفيريفي هذوك لي باج اللي كاينين في لي زيكستنسيون اللي شفنا في لي فيشي. نورمالمون هي واحد لوبسيون اللي مزيانه، ولكن تاخذ الوقت. لحقاش كل اوبيراسيون ولا كل كرياسيون ديال دي باج يديرهم غيبقى يفيريفي واش كاين دي زيرور. دونك لو طون ديال السوفغارد غادي اوغمونتي بزاف. دونك قبل ما نستعملوا هاد لوبسيون ديال تشيكسام خصنا نفكروا في لا نوسيون ديال لو طون. انيس هي واحد لوبيراسيون ولا واحد لوبسيون اللي تتمكننا من اننا نديرو انيسياليزاسيون ديال لي فيشي. يعني هذيك لي زونتيت اللي تيكونوا في لي فيشي تنديروا لهم واحد لينيسياليزاسيون، فهي تتخدم
نورمالمون في لي فيشي اللي تيكونوا فيهم بزاف ديال بزاف نورمالمون ديال لي سوفغارد. كومبريسيون لوبسيون اللي تمكننا من نديرو الكومبريسيون ديال السوفغارد. هنايا تلقاو واحد المشكل شنو هو انا باغ اكزومبل لا بروميير سوفغارد درنا ليها لا كومبريسيون، لا دوزيام سوفغارد اللي ما درناش ليها لا كومبريسيون بغينا نديرو في لو ميم فيشي، دونك اس كيو ال سيرفور ما تيقبلش. دونك خصنا ناخدو بعين الاعتبار هاد لي زوبسيون و لوتيليتي ديال كل وحده. دونك دابا شفنا لا نوسيون ديال لا سوفغارد كومبليت، بقات لينا لا نوسيون ديال ميزو ميموار، لا نوسيون ديال ريبارتيسيون و لا نوسيون ديال لونيتي لوجيك. لا نوسيون نبداو بلا نوسيون ديال ميز او ميروار. لا نوسيون ديال ميز او ميروار هي سهله. باغ اكزومبل هنا درنا لا سوفغارد ديال لا باز دو دوني اكزومبل في هاد لو شومان. نورمالمون باش نزيدو ميز او ميروار تنديرو هاد سانتاكس، عفوا باش نعطيو لو شومان، باش نعطيو لو شومان فاش ممكن باغ اكزومبل نديرو هاد الميروار. يعني قلنا بان الميزو ميروار ما هي الا تنديرو واحد لوتر كوبي، يعني خاصها تكون في اوتر شومان، لحقاش قلنا ليوتيليتي ديالها هي ان الا وقع لنا شي مشكل في هاد لا سوفغارد غادي نلقاو لا سوفغارد ديالنا باقا في هاد الميروار. يعني الا درنا الميم شومان ما تكون عندنا حتى ايشويتي. من بعد شفنا لا نوسيون ديال لا ريبارتيسيون. لا ريبارتيسيون وهي بلاص ما نديرو باغ اكزومبل ان سول فيشي تنستعملو بزاف ديال لي فيشي، باغ اكزومبل كما نديرو مثلا في لو فيشي 01 واش نديرو فيرغول واش نديرو لوطر فيشي مثلا 02. هذه هي لا نوسيون ديال ريبارتيسيون. يعني هنا لا سوفغارد غادي تقسم بين هاد لي دو فيشي، و سكي سيرفور غادي كريي لينا واحد الميغوار في هاد لو شومان. اخر نوسيون شفنا هي لا نوسيون ديال ميز ولا ديال لونيتي لوجيك. لونيتي لوجيك تو سامبلومون باش نكرييوها تنجيو لي زوبجي سيرفور واش نقلبوا على باك اب ديفايسز، نديرو واحد نوفو اونيتي لوجيك تنعطيوها واحد لو نو مثلا اونيتي 1 واش نعطيو لو شومان اللي بغينا ديال هاد لونيتي. ما باغ اكزومبل نقدروا نسميوه باك اب بوان باك باغ اكزومبل. الوغ تنكريو تلقاو بان لونيتي لوجيك تزادت عندنا. و باغ اكزومبل هنايا بلاص ما نديرو لو شومان كامل نقدروا نكتبوا غير لونيتي، غير السميه ديال لونيتي لوجيك، باغ اكزومبل تو يونيتي ولا يونيتي 1. دونك جو بونس دابا بلي شفنا لا بارتي براتيك ديال لا ريستوراسيون كومبليت، لا ميز او ميموار، لا ريبارتيسيون، لونيتي لوجيك. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.